احنا بنتكلم في العداله. انا قلت لك الاهلي بعيد عن القصه دي، الاهلي مش طرف. الطرف اتحاد الكوره اللي هو جه من 13 يوم وقال لك ايه النهائي يوم كذا، فبيراميدز قال هنجيب حكام اجانب، قال لك لا لازم تبقى قبلها ب 14 يوم. طب انت قبلها ب 13. ايوه الاستاذ ايهاب الكومي الدكتور ايهاب الكومي طلع قال لك لا ده بيراميدز ليه حق في الموضوع ده. خلي بالك هو واحد من اتحاد الكوره اهو. طب استنى، ما جابوش ليه حكام اجانب؟ مفيش وقت. قلتم اضرب دماغي في الحيط. طب لو الاهلي اللي طلب او لو الزمالك هو اللي كان موجود وطلب، كله كان هينقض ده قبل ما يحددوا يوم المباراه هيقولوا لهم مين اللي هيجيب الحكام الاجانب عشان نبعت من دلوقتي. طب انت مع ولا ان يكون نهائي كاس مصر، مع ولا ضد ان نهائي كاس مصر يبقى بتحكيم مصري؟ لا ضد طبعا. ضد، عايز تحكيم اجنبي طبعا. ليه؟ عشان العداله. والعداله التحكيم مصر ما بيعملوش؟ انسى. هيشوف الجماهير دي كلها وهيقوم جايين مزعقين له يا راجل. ده مره في ماتش الزمالك واهلي هنا او اهلي قريب، الكوره جت في ايد علي معلول، الجمهور بيهيص عايزه ضربه جزاء في ال 18 بتاع الخصم. اقسم بالله العظيم هذا حصل في ماتش كان فيه جماهير، مش فاكر كان ماتش ايه، والكوره علي معلول بيعملها بالعرض خبطت في الباك ورجع جت في ايد علي معلول، والمصحف جماهير الاهلي بتزعق ان هي عايزه ضربه جزاء. معلش ممكن يكون شوف. لا مش معلش، ما هو ده تأثير قوي يعني يابا اسمع، ده تأثير على الحكم. لما الحكم مرة واتنين الجمهور هيزوم عليه اقسم بالله هيترعب وهيبقى عايز يجامل وعايز يدي اي حاجة عشان يسكت غضب الجماهير. اسمع يا عم فاروق، انما الحكم الاجنبي بيجي ولا في دماغه اصلا ده مين ولا ده بس مين. انا اتذكر وقت الكورونا كابتن كان في ماتشات ما بين الاهلي والزمالك وكان تحكيم مصر وكان طالع هي كانت صباحي على حسب ما اتذكر. هنا كان في ظروف وكابتن محمد عادل. عادل. كان حد بيسافر ولا بيروح؟ ومحمود البنا. هو كان حد بيروح ولا بيجي؟ هتجيب يعني عندنا كورونا وفي العالم كله كورونا ده حتى لو انت. ايوه بس يعني الحكام المصريين عملوا ماتشات كويس يا حبيبي ماشي بقى عادي بقى ماشي. بص ما انت ساعتها قلت ايه احنا هنمشي النشاط. طيب كابتن امير عمر هو يعني اللي معاك في الصوره ورا ده كابتن هو اللي هيدير الماتش بغض النظر انا مش اي حكم ابن في مصر. الكابتن الكبير كابتن محمد عمر نجم نادي وكان معانا امبارح كان معانا كابتن محمد عمر ربنا يديله الصحه والعافيه. كنا في العزاء عند اخونا حبيبنا الله يرحمه الكابتن محمد ابو زيد، وهو قابلته وسلمت عليه وخدته بالحضن والكلام ده. انا بشفق على الحكام المصريين في المباراه دي، بشفق عليهم. لا ده انت حطيته تحت ضغوط دلوقتي. لا يا حبيبي انا امتى لا انا امتى اقول لك يحكم لو هنا 25 وهنا 20 و20000 و20000. في الحاله دي مش، لان هنا هيزوم هنا مش هيزوم، هنا هيزوم هنا مش، يعني انت فاهمني، هتبقى الكفه متساويه. انما هنا هيزوم، مين اللي هيزوم هنا؟ المدرج بقى الكراسي هي اللي هتزوم. وهو كحكم يعني واحنا كنا لاعبين هو محترم واي حكم مش هو بس. هنا ده بيتقفل يا كابتن مجرد ما بيخش في التركيز والمصحف لا والوحياة ولادي لا. اسمع الكلام وهيقول لك الفار واجري على الفار والجمهور يصفر وده اسمع الكلام فنيا مين يكسب؟